واش الخوت، نتمنى تكونوا كاع كاملين بخير. الله يحفظكم ليا. غبورات واحد شويه. هاد الحلقه، هاد الفيديو غادي يكون exceptionnel. ما واش غنفيد شي واحد ولا لا. المهم، اليوم جيت ن partager معكم واحد الواقعة وقعت ليا قبل ما نجيب بعدة شهور لاوروبا. كنت ناوي انني نجي صافي باش تشوفوا الارزاق فين كتحطكم والدنيا ما فيهاش ثقه. ما عرفت منين غادي نبدا لكم هاد l'histoire. هي نقطة سوداء في حياتي ونقطة زوينة في حياتي وما كنتمناها حتى واحد. المهم، بالضبط نهار 7/7/2018، كان نهار الحد. خوكم فاق في الصباح، بالعشيه ماشي في الصباح، l'après-midi. مشيت شربت قهوة ديالي مسيلات، جلست في القهوه، تغديت. قلت كيفاش، شوف انت، شوف الارزاق فين كتلوحك. نكتب، قلت غادي نمشي نتقهوى في la côte، في النيل bleu بالضبط. الناس ديال اكادير غيعرفوها. مشيت ريحت في النيل bleu، شديت قهوة ديالي. واحد شوية تيبان ليا واحد الدري كنعرفو، واحد صاحبي هو كاين معايا هنا، جا معايا لاوروبا، وواحد الدري اخر كنعرفو. خرجت عندهم حدا la côte هكا، لاباس بخير، اش تعاودو، كلشي مزيان، اهلا طاطا، كاين شي بلانات طاطا، فين هاد الغبور، مسائل، سير زيد زيد. كندويو من هنا ومن هنا. واحد شوية قال لينا الاخر، نسميه بالسميات باش تعرفوهم. كاين محسن صاحبي هو اللي كاين هنا، وكاين البيضاوي هو اللي مول، هو اللي عليه دايرة l'histoire. قال لنا يلاه نمشيو حدا ماكدو نشوف واحد السيد، واحد الدري، كاينه واحد الجعبه. الجعبه كتسمع الجعبه كتقول هذا راه دبر على شي واحد على حساب jet-ski ولا شي حاجة ولا. المهم ما عارف انا اش واقع. المهم كنعرف السيد ما داخل سوق راسو، ما تيديرش مشاكل ما والو، ما عمرني شفت فيه شي حاجه. وصلنا حدا ماكدو، كاين غير في الدوره. يا ريتني ما خرجت في ذاك النهار، يا ريتني كون مرضت، يا ريتني وقع ليا شي حاجة باش انني نبقى في الدار ولا كان شي ماتش. مع درنا مع الدورة تلاقى مع داك فلان هذا قاوري من باكستان، وانا من داك النهار كرهت لي باكستان. هو باكستاني من انجليز. يلا سلم معاه، لاباس بخير. انا قلت ليه عرفت شنو، انا قلت ليه غادي نزيد في حالي ونخليكم نتوما الله يعاونكم، انا غادي نمشي نكمل القهوة ديالي. يلا بيت نزيد، السلام السلام، سلموا عليه، انا ما سلمت لا عليه لا والو. يلا بيت نمشي، هو يقول لي الاخر اعطيني بريكه. رجعت عطيتو يلا عطيتو بريكه، رجع ليا البريكه. واحد شوية وقفوا علينا صحاب الحال، وقفوا علينا البوليس. اباق اباق اباق. كنتفكر داك النهار ما عرفت واش نبكي ولا نضحك ولا عرفتي. وعق الله الى علام داروا لينا الشو هذاك النهار، تقول دايرين اختطاف ديال القتل، جريمة قتل. عرفتي اكادير وفي la côte وحده ماكدونالد كاين بنادم، داروا لينا الاخر محسن جدو الاخر من هنا من القرب هذا. ديك كنضحك باش تنتفكر ديك اللقطة. المهم فاهم شدو، قال لي ياك لاباس، انا ما عارفش اش واقع لحد الساعة. يلا معانا داونا الكونغو، داونا الكونغو. وداك اللي شدنا هما ثلاثة، واحد فيهم ساكن حدانا، واحد فيهم ساكن غير حدانا، حدا في ال secteur ديالنا. من بعد داونا الكونغو، والاخر هو هذاك جايب موطور حاطو حدا النيل bleu. انا كانت عندي الطوموبيل حاطها في ال parking، وطلعونا في الطوموبيل في الكونغو ديالهم. حيدوا لينا التليفونات، حطوا التليفونات عندهم. كانت باقي كنعقل، كانت لقيتها مع شي 46 دقيقة قريبة ل7. هاد الفيديو غادي يطول، انا عرفتو غيطول. 6 7 يلا قلت لها ودي راه انا جايب الطوموبيل، راه غادي نمشي ندي الطوموبيل للوالد باش نمشي. قال لي فين هي الطوموبيل؟ مشيت وريتو الطوموبيل، قال لي عطيني الساروت. عطيتو الساروت، مشاو قلبوا الطوموبيل كلها ما لقاو فيها والو. رجعوا داونا. واحد شوية كيعيط ليا الاب ديالي، عيط ليا الوالد ديالي، قلت ليه راه الوالد ديالي كيعيط ليا، اشنو نجاوبو؟ نقول ليه هو يعطيني التليفون. قلت ليه الو الوالد، نتلاقاو في ال commissariat ديال إنزكان، راه داونا ما عرفتش واقع. انا لحد الساعة ما عرفتش شنو واقع. داو معنا هذاك حتى هو داك الباكستاني. هنا فين غادي تبدا l'affaire، مينطونا بثلاثة ال menottes. اول مرة غادي تحط في يدي ال menottes هو داك النهار. داونا الانزكان، هبطونا. ما غاديش نوصف لكم داكشي اللي حسيت به ملي دخلونا من اللور ومينطين حنا بثلاثه، وكنشوف الاب ديالي قدامي. يعني ما كيصعب التعليق في هاد اللحظات، ولكن انا عارف راسي ما داير والو، ما فاهم والو. المهم غادي نشوفوا هاد الحريره شنو واقع باش انني نزيدو. صافي سلام. ما عرفناش غادي تكبر وطوال وغادي تولي قضية نيت. صدق خونا الباكستاني مشى بغى يسافر الانجليز، تلاقاو عنده طريفه ديال الحشيش قد هكا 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 صغيرة جوج ما عرفت، المهم صغيره. قالوا لي شكون اللي باع عليك؟ قال لهم داك خونا اللي ملقب بالبيضاوي. كنعقل على المحاضر في الملقب بالبيضاوي، سيمو البيضاوي. Enfin قال ليك راه بعتي ليه خونا اللي باع عليك. كيفاش هو يجبد لينا ديك الطريفه. جا الوالد ديالي دخل، قال لي اش واقع؟ قال لي اودي راه هذا تشد في المطار ولقاو عنده هاد الطريفة ديال الحشيش وباعها لي هذا، وتلاقيناهم بثلاثة بيهم. Du coup دابا كاينه histoire ديال خصهم يديروا التحريات ديالهم، ياك ما مشتركين في هذا التجاره، لصقوا لينا التجاره، ماشي لصقوها لينا. المهم انا غادي ندوي مزيان على هاد النقطة ديال القانون والعدل في المغرب، غادي ندوي عليه في هذا الفيديو. شوية كاين البرد. المهم قال لهم اودي شكون باع ليك؟ حطونا بثلاثه. قال له داك الباكستاني شكون اللي باع ليك؟ قال لهم هذا سيمو البيضاوي. قال لهم هذا، قال لي كنشوفو معاه مرة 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 محسن. قال لي وهذا؟ قال لي ما كنعرفوش هذا، ما عمرني شفتو. انا قلت الحمد لله بعدا ما تنعرفو، انا ما تنعرفو، ما عمرني شفت كمارتو. قال لهم هذا السيد ما كنعرفوش نهائيا وما عمرني شفتو. من بعد هما جايهم داكشي من الفوق. من بعد اش داروا؟ يعني ما يقدروش يطلقوا واحد ويديو ويشدوا واحد. اش داروا لينا؟ انا قلت صافي فاش براني هذا، صافي انا غادي نمشي نروح في حالي. مع واحد شوية جلسنا على برا، مع جا البي ديال الغياب، البي ديال الهبطه. خوكم اول مرة غادي يهبط لتحت البنيقه. هبطونا بثلاثة البنيقه. المهم عرفت شنو، بلاتي غنكمل لكم l'histoire. غنلبس هاد الجاكيطه. عودنا. المهم كاين واحد شوية البرد، خليناها في البنيقه. هبطونا البنيقه. من بعد جا الوالد ديالي دخل، قال لي راه غادي دوزها مسكين واحد يومين هنا، 48 ساعة على حساب التحقيق والمسائل بما يديروا الاجراءات ديالهم. ديك الساعة الله يعاوننا ويعاونكم. دخلنا، حيدوا لينا السماطي، حيدوا لينا البسطام، الفلوس، قيدوا كلشي، السناسل، اي حاجة عندك، اي حاجة عندك هيحيدوها ليك. انا لابس ابيض في ابيض ولابس تيشيرت والبرد، ولكن جاب لي الوالد الله يخلي لي انا الوالد ديالي الله عمر رجوله. انا نهضر على هذا الشيء. المهم اول دخلنا كيبانوا لينا الدراري تما، والمشكلة كان نهار الجمعة، واش الجمعة ولا السبت، المهم عارفين الجمعة السبت البنيقه عامرة. لقينا شي 20 واحد، جاب الله كنعرفوا شي دراري تما. جينا دخلنا تكوانينا بثلاثة مريحين، اش هو هادشي؟ مشاكل طا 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 من هنا من هنا، واش انت داير شي حاجه؟ الاخر كيقول لي لا والله ما درت شي حاجه. اخويا واش هو درتي شي حاجه؟ انا الله بالشرع معاك، اش بينا عندك؟ صدقنا في المشاكل، جينا نتقهوى وصدقنا جايين زكان. المهم اول انسان غادي ياكل البيتزا في البنيقه هو انا داك النهار. يا سلام، دازت اكله رائعة مع دوك الناس كلهم. جاب لي الوالد بيتزا، تحياتي الوالد الله يخلف عليك، راه بارطاجيتها مع كلشي. ريحنا، جاب لي البيتزا ديال البيتزا، عطاها ليا، هبطها ليا البوليسي عطاها ليا. انا نقول لكم ما نكذبش عليكم، هزيت فيها طرف، الطرف اللي هزيت كلشي فرقته، حطيتها هزيت طرف كلشي كلا معايا، كلشي ترحم لينا على الوالدين. المهم داز النهار، بدينا بلا بلا، علاش انت جيتي، شنو واقع، المسائل طاطا، ياك لاباس، شنو ال motif ديالكم، تا تا هاش وقع لينا، هاش وقع لينا، وهادشي علاش جابوكم، ها واش غدير، هادشي اللي كاين. زاز النهار الاول دازت زعما نعست صراحة لله، نعست نعست بالضحك انا والله الا نعسنا بالضحك، يعني دازت ايامات زوينة ما نكذبش عليكم. عرفتي علاش كدوز ايامات زوينة؟ فاش كتخرج مني ما كدوزش واحد المدة كتخرج، ولكن الا عارف عندك الطواله ما كدوزش مده زوينة. Enfin في الصباح جاو دوك اللي غادي يمشيو، جاو دوك اللي غادي يمشيو باش يدوزو عند وكيل الملك. مشى واحد، مشاو دازو، رجعوا شي وحدين، بقينا عاوتاني تا الغد ليه. يعني واحد اللقطة دازت ما بغيتها لتا واحد. علاش؟ حيت داكشي ديال الحشيش فيه التحقيق وفيه المسائل وفيه داك كيمشيو يديروا معاينة. ضربوني بال menottes انا ومحسن حيت ساكنين حدا بعضياتنا، وداونا للدار. لا حول ولا قوة الا بالله. وعرفتي كنتفكر الوجه ديال محسن فاش دخلنا عنده للدار وجا با حل لينا، حل لينا باه، وباه عسكري. راكم عارفين ايماجينيو يعني داك الغضب، باه مريح واقف وداير يديه على مربع يديه، مربع يديه وكيقول لي محسن والله با ما درت شي حاجة، وانا كنموت بالضحك والبوليس حدايا والمسائل، وكنضحك كنضحك قدامه. كيقول لي والله باي ما درت شي حاجة. لا حول ولا. المهم قلبوا البيت ديالو، باين انسان اللي داير واللي ما دايرش، هما عارفين، عرفتي البوليس عارفين شكون اللي باع وشكون اللي داير وشكون اللي ما دايرش، هما بغاو يشوفوا غير واش كاينه شي شراكة ولا لا. المهم داو مشاو قلبوا البيت ديال محسن، البيت ديال محسن فيها واحد اللحيف ومخده كيهزها من كيهز مخده من البيت، وها هو داير كاشه وها هو ناعس، ما عنده مشكل، يعني ما عندهم ما يقلبوا واش يقلبوا. المهم قلبوا داكشي ما تيسر الله، جات نوبتي انا. والمشكلة هي ديك اللحظة فاش كطلع للدار ودايرين ليك ال menottes، ما بغيتها لتا واحد. المهم داوني انا للدار، الاب ديالي كان ناعس مع كيخدم بالليل، فيقو جار، فيقو واحد الفاميله ديالنا، طلعنا ودايرين ال menottes حنا. بانت ليا الخوادريه ديالي انا مينط انا ومحسن، جا هو يخرج الوالد ديالي مكشكاش معايا الله فيقه ومقطوع، لا كيقول لا حول ولا قوة الا بالله، هادشي اللي بيتي لا حول ولا. دابا جات محسن كيضحك عليا واحد شوية، هو يحل، قالوا لي اودي حل لينا الباب ديال هذاك. المهم البوليس تعاملوا معنا معاملة زوينة لا عمرها دار، حلوا الباب، جا ريح، عارف الانسان اصاحبي اللي داير، شافوا التصاور ديالي انا معلق التصاور ديالي مع الفرقة وعارفين هما شكون اللي ريح لي، ريح في الناموسيه ديالي البوليسي، وبدا تيهضر مع الوالد قال لي اودي عارفين شكون اللي داير وعارفين شكون اللي ما دايرش، ولكن خصنا نديروا الاجراءات ديالنا والمسائل. يعني انا داكشي اللي شفت في النزاهة ديال النزاهة ديال البوليس او القضاء المغربي، انا ما نقول عليه الا الخير. انا داكشي اللي وقع ليا واللي شفت بعينيا ما غاديش نكتب. وهذه تحية لذاك القاضي اللي السمر اللي كاين في انزكان، انسان طيب وانسان تعامل معنا بعقلانيه وظريف ظريف و direct، يعني عارف هو واش كاين. Enfin قلبوا لينا المسائل، صافي سناو المسائل ديالهم. المحضر داونا الانزكان، داونا لموغاي، داونا للبيرو باش يعمروا لينا محضر. عمروا لينا المحضر، المسائل كلشي قال الوراق ديال المسائل ديالو. ادبية التليفون ديالي كاين هنا، قلت للبوليس واخا نشوف التليفون، مع كنحل 3G، مع كنلقى القوريه مصيفطه ليا 100 message في الواتساب، 100، ولقيت شي شحال، لقيت شي 30 appel من فرنسا. وفي اللحظة اللي كنا هبطنا، حيت هو هز مع دوك التليفونات فاش كنا غاديين لينزكان عاوتاني لبنيقه، كتصوني وكتعاود تصوني وكتصوني وكتصوني وكتصوني، وما قدرتش نجاوبها حيت التليفون كان عند البوليسي. Enfin باش نعاود لكم بعدا شنو وقع ليا مع القوريه ديالي، حيت انا كنت مدوز معها 3 سنين، وشنو وقع ليا من بعد من عرفات هادشي. من بعد قالوا لي الناس اننا وقع لينا هاد المشكل، ها شنو ها شنو ها شنو. رجعونا لبنيقه، تلاقينا مع السيمو البيضاوي حتى هو، داوه للدار، داروا ليه معاينة، ما لقاو عنده والو، ما لقاو عند حتى واحد والو. الغد ليه في الصباح داونا للمحكمة على حساب الاستنطاق باش ندوزو عند وكيل الملك. دوزونا بثلاثة، واش غنقول لك، دخلنا لبنيقه شي 50 واحد، ماشي بنيقه هي فيها شي 3 ديال البيوتا، 3 د الشومبرات ولا جوج، و couloir و toilette. داونا جات سير، وبقينا تما من 7 الصباح، من 8 الصباح حتى ل 12 ولا ما عرفت الوحدة، يلاه دزنا. هضر معنا وكيل الملك، طلعونا، داروا لنا استنطاق الاقوال ديالكم، طاق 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 طاق، طلعونا نيت عند قاضي التحقيق. طلعونا عند قاضي التحقيق، هضر معنا اش كتقولوا في الاقوال ديالكم، اش كتقولوا في هذه القضية. كل واحد قال، كنا بثلاثة مريحين النهار الاول، هاش كاين هاش كاين هاش كاين هاش كاين. انا قلت ليه اللي كاين، قلت له استاذ انا ما عندي لاش نبيع انا الحشيش، وما خصني فلوس، وانا خدام وما عنديش وبخير، وما كنكمي كاع الحشيش. انا الانسان كتشوفو في وجهو كتعرف واش كيدير ولا ما كيديرش. هما ال domaine ديالهم هذوك راه دايز عليه هو 700,000 قضية. Enfin هبطونا، سمعوا الاقوال ديالنا القاضي، هبطونا عاوتاني، عيطوا على كلشي. ها اللي غيمشي لايت ملول، ها اللي كيطمنط غيمشي لايت ملول، ها اللي خرجوه صحاب 48 ساعة السكر العلني راه خرجوا، اللي ما عنده والو راه خرج. بقينا بثلاثة بوحدنا كنقولوا صافي غادي نخرجوا صافي، فاوتي معاهم حتى هما قالوا لنا غتخرجوا ما غتخرجوا. المهم داكشي بقى في يد القاضي. باق عيط جاني هذاك غادي تمشي ولاية ملول. Imaginez باش حسيت انا، imaginez باش حسيت، ضحكه في بكيه، في تخلطوا ليا المشاعر، وخوتنا تا هما لا حول ولا قوة الا بالله. من بعد هزونا في estafette. Estafette اش غنقول لكم، ثقوبه من باش بقى يتنفس بنادم، ثقوبه كيدخلوك كيدكسوك. المهم دكسونا في الداخل، كنا شي 30 واحد ولا ما عرفت 25 ولا 20 ما عرفت. المهم داونا لايت ملول. اول imaginez واحد ما عمرو عرف انه غيدوز الحبس وما كيتمنى يدخل كاع ولا يشوف داكشي. راه اي واحد تقول ليه دوز الحبس يقول لك انا والله بالشرع معاك. وجابت هاد الظروف، مشينا لايت ملول، داونا، وصلنا بالعشيه شي 5 4، من 4 وحنا في واحد ال chambre باش ندوزو. خوكم هز ديك البلاكا عرفتوها، دخلنا ال chambre بقينا في واحد الساحة كبيرة وقدام البيرو فين كدوز باش يعطيوك ال bon ديالك باش تطلع. كدي معاك المسائل ديالك. بعدا داو لي التليفون ديالي، ما عمرني شديتو لحد الان، يلا iPhone ما عمرني مشى ليا. المهم باقي في المحكمه، داو ليا، ما عندي ما ندير بشي تليفون، انا كاع ما بقيت مسوق ليه. مشيت بغيت نجيبو، بقاو كيقولوا لي المحكمة ما كاينش هنا، ما هنا، صافي. وانا نقول انا بالله بالشرع. كيدوز واحد بواحد، سير هذا مشى، هذا زيد، هذا جا، هذا زيد، كياخذوا المسائل اللي عندك. كانت عندي 1000 ريال، 50 درهم، وشديتها فاش خرجت. المهم 50 درهم والسلسله والخاتم و les kits هما اللي شاطو ليا. ما عليناش، دخلت، اشنو سميتك؟ اشنو سميتي؟ هز اللوحه، هزيت اللوحه، صورنا، بصم، بصمنا، دوز عند هذاك، هاش كاينه، عطاوني ال bon، سير عاوتاني رجع، سير حتى لشي 10 ديال الليل، وحنا ما واكلين والو من الصباح، ملي فطرنا ما واكلين والو من الصباح حتى الليل. صيام ديال بصح، وحتى الليل شكون غيعقل عليك؟ انت داخل الحبس، شكون غيعقل عليك؟ ما عندك والو، تنعس بالجوع حتى الغد ليه. Enfin طلعنا واحد شويه، داونا، صافي سالات المسائل، داونا باش نهزو الكواش. عرفت شنو هما الكواش ياك؟ عرفتي ديك باش تيديروا البنان، ديك الكشه ديال البنان، ديك الحرشه، حرشه هي اللي عطاونا. انا نعست بلا كشه صراحه. المهم كديها توسدها. Enfin يعني اللحظات انك غتمشي للبنيقه مع شحال من واحد وما عارفش راسك. ما تتسمع هضره على الحبس وكتجي المهم شحال ديال الحوايج كتسمعوا على الحبس، مخيف جدا. المهم حنا رجال الحمد لله، دوزنا داكشي ما تيسر من الوقت بخير وعلى خير، وكرينا واحد l'ambiance وخرجت بخير. دازت ليا مرحلة ما غاديش نقول خايبة ولا شي حاجه، المهم استفدت منها بزاف ديال الحوايج، استفدت منها بزاف ديال الحوايج. Enfin يعني une fois كيجبد واحد الكشه الهريف، حط داكشي في الارض، كلشي كيهرف. عندي الزهر انا جريت كاش وحده، الاخر جر وحده. طلعنا، طلعونا بالصف، كل واحد كيعيطوا ليه بسميتو. انا كنت بغيت زعما نجي مع شي واحد من الدراري، مع محسن ولا الاخر، بعدا كتعرفوا. صدقت عيطوا لمحسن ال chambre الاولى، كاين couloir فيه شي 23 توبا، في توبا، في توبا، توبا ال bloc 2 الفوق. المهم عيطوا لمحسن، دخلوا معاه، وراك عارفين الحبس كي داير هنا. دخلوا محسن، محسن دخل في البلاصة الاولى، ال chambre الاولى. انا جانيت عليا النوبه، عيط ليا، انا ما جيتش في ال chambre الاولى، جيت في الثانيه، انا وواحد المكناسي. دخلنا، ما كنعرف والو، تديرها بنادم كيشوف فيك، شي 17 واحد في ال chambre، 17 واحد في ال chambre. دخلت فيا البرد، ولكن مع ريحه الصنان تما سخون الحال. دخلت ريحت ماشي ريحت، ما كنعرف حتى واحد. دخلت وانا نوقف في القنت، وقافت هكا كنقول اش اودي هادشي، كنشوف كنقول اش هادشي، فين وصلنا؟ كي كنتي وكي وليتي يا خونا زكريا، فين كنتي وفين وليتي؟ وليت كنتأمل واحد شويه، هو يقول لي واحد السيد، يعني ما لقيت حتى مشكل مع الناس اللي كانوا في ال chambre ديالي، كلهم وناس الله يعمرها دار، ما شفت فيهم غير الخير. قال لي ريح، ريحت، ياك لاباس؟ علاش جابوك؟ ياك لاباس؟ تعاود شنو وقع؟ عطاوني نص خبزه، عطاوني الحليب، عطاوني بسيلات. المهم تهلاو فينا الناس، كيتعاونوا الناس، ياك لاباس؟ بخير هكا، وكيسمع الانسان اشنو وقع ليك وتا اش وقع ليك، وسير وسير. وصلت وقت التجبيده، غادي نعسو، حيت كاينه بلازما بعدا باش تعرفوا، كاينه بلازما في الحبس، كاينه تا beIN Sport باش تعرفوا حتى هي، حيت ما تفرجنا انا تشديت في la Coupe du Monde ديال 2018 في النصف النهايه، تفرجت في النصف النهاية فايت في الحبس، وفي la finale في الحبس، وما عمرني كنت انني كنتصور انني غادي نتبع منار حتى دخلت ليه. اقسم فاش خرجت كنسمع منار في الدار، كنهرس التلفازه، اقسم بالله كلشي كيتفرج في منار، منار وداك منار وهشام وهذيك ما عرفت سميت الدين مو كاع الاخر، راه جوج هما. المهم دخلنا النهار الاول تقردنا، كاينين شحال؟ جوج جوج، كاينين 8 ديال البياصات، جوج في القدام، جوج هنا، جوج هنا، جوج هنا، جوج هنا، طواليط وحده تدوش بالماء بارد بعدا باش تكونوا واضحين، وكاين ال couloir لتحت الارض كينعسو فيه ثلاثة كينعسو بحال دابا نقولوا 3 هنا، 3 لهيه هكا هكا، وواحد كينعس في الوسط كينعس هكا. انا درت المسيلات ديالي، الصنداله ديالي درتها في ما بقيتش عاقل، نعست نيت عليها وما تغطيتش صراحة، ما تغطيتش حيت ديك الكشه كانت قاصحة. من بعد فيقونا مع 7 الصباح، 7 الصباح باش انهم يدوزونا يديونا للمحكمة باش ندوزو عند القاضي، حيت اي واحد حباس جا دخل بوجديه الغد ليه في الصباح كيمشي عاوتاني للمحكمة وعذاب في ديك المحكمة. من بعد فاش داونا في المحكمة دزنا عند قاضي التحقيق واستمع للاقوال ديالنا، وعاوتاني في الصباح كتمشي بالجوع، بالجوع، حيت ماشي وقت الفطور هذيك، كتمشي قبل، كتمشي بالجوع، ما كترجع حتى ل4. اسمع اسمع اسمع، ما كترجع حتى ل4، ماشي غير انت اللي كاين. داونا واش الغد ليه داونا ولا لا؟ والله ما بقى، لا ما داوناش يا ربي. بعد الغد ليه، حيت الغد ليه كانت عندي الزيارة، جا عندي الاب ديالي، جاب لي ما تيسر من الماكلة، الله يخليه لينا ويطول لينا في عمرو، جاب لينا ما تيسر من الماكلة، جاب لي la carte ديال التليفون. المهم غنعاود لكم واحد l'histoire ديال بصح هادي. جاب لي ما تيسر من الماكلة، والمشكلة la faute اللي دار الوالد انه ما قالش ليا راه المراة راه القوريه جات. شوف انا مازال ما مجوج بها نهائيا، جات سمعات شنو وقع وجات الغد ليه، كانت خدامه راه عاودات ليا شنو قال، مشات عندهم قالت لهم تعطيوني 3 ايام ولا ما غاديش نبقى انا خدامه هنا، ولا على démission ديالي، غتعطيوني 3 ايام ولا على démission ديالي. غيا تجي، جات مع صاحبتها، حيت صاحبتها راه مجوجه مع صاحبي، شدينا انا وياه، كنا انا وياه، جاو بجوجات. اش داروا؟ المهم histoire هي، المهم جاو، كانت عندي انا كان عندي نهار الثلاث، حنا عندنا النوبة ديال التليفون، نهار الثلاث عندنا النوبة ديال التليفون. طلعنا التليفون، محسن كيعيط على مالين دارو ما كيجاوبوش. قلت ليه عرفتي اش غدير، عيط للقوريه ديالك راه عندها هو عنده النمرة، حيت فاش جاو مالين الدار ديالنا عطاوه النمرة ديالها ديال فرنسا باش يقدر يتصل بها. عيط ليها قال ليها الو، هو صحابو كاينه في فرنسا وانا كذلك، وانا كنقول يا ربي ما تجيبش ليا الخبار، حيت ما تجيبش ليك الخبار اخويا، ما تعرف اش يوقع، من الاحسن ما تجيبش الخبار، ديك الساعة تسلكها بشي حاجة اخرى. مع اتصل بها قال ليها الو لاباس بخير فين كاينه؟ قالت لي انا في المغرب، انا في اكادير، انا جاي، انا راه في المغرب، يلا وصلنا. راه وصلوا وتلاقاو مع مالين الدار ديالنا، تلاقاو مع مالين دارنا. جات القوريه للدار عندنا، وجاو تجمعوا كلهم، الوالد ديالي وعائلة محسن والقوريه تجمعوا كلهم. قال لي عرفتي مع قالها لي، قلت قال لي راه كاينه القوريه ديالي، وهي تقول لي راه تا اختنا راه مع جات، ومع قال لي راه اختنا راه جات، المراة ديالي راه كاينه هنا. عرفتي شديت الراس ديالي ماشي تحط ديك. هو يجي عندي واحد مسكين، واحد الملتحي، قال لي ياك لاباس اخويا، ياك ما توفى لكم شي واحد؟ وانا شديت الراس زعما يو كاش باش غادي تفكها وغادي. المهم انا غادي نمشي للخدمة دابا، غادي نلوح لكم هاد la vidéo. الى عجبتكم الى عجبكم موبايل تسمعوا الكماله ديال هاد القصة حيت طويلة، غادي نعاودها لكم حتى النهار ديال الخروج وشنو وقع من بعد. الى عجبكم هاد الفيديو، عجبتكم هاد القصة، قولوها لي في ال commentaire وشي like، وغادي نكملها لكم باذن الله. المهم تهلاو ليا في ريوسكم، راه اي واحد كيسولني راكم عارفين راه كندير جهدي باش كنجاوبوا، راه نتوما شاهدين. نتمنى تكونوا بخير وتهلاو ليا في ريوسكم. Can anybody out there?